عليكم. غنكملوا ان شاء الله الدرس. الوغ قلنا بان لا راسين كاري ديال 9 ولا نقدروا نقولوا غير راسين ديال 9. راسين ديال 9 ايكال 3. علاش؟ باسكو 9 ايكال 3 au carré. الوغ لا راسين كاري ديال 9 ايكال 3. بون بويسك 3 est un nombre rationnel بحال الاعداد اللي كنعرفوا قبل. الاعداد كاع اللي كنا كنعرفوا قبل كنا كنقولوا دي نومبر راسيونيل بلا ما ندخلوا في لي ديتاي. Alors 3 est un nombre rationnel où 3 égale la racine carrée de 9. Donc la racine carrée de 9 est un nombre rationnel. C'est clair. Racine carrée de 9 égale 3. Parce que 9 égale le carré de 3. Puisque 3 est un nombre rationnel, donc la racine carrée de 9 est un nombre rationnel. غادي نجيو بالنسبة le racine carrée ديال 2. Alors la racine carrée ديال 2 واش كاين شي عدد من دوك الاعداد اللي كنا كنعرفوا قبل بلا ما نشوفوا هاد لو راديكال هكذا، بلا ما نديروا له هاد لو راديكال، بحيث هنايا هاد لا راسين كاري ديال 2 كتساويه بحال الشكل ديال راسين كاري ديال 9 ايكال 3. ما كاينش il n'existe aucun nombre rationnel tel que la racine carrée de 2 égale ce nombre. ما كاينش. دونك اللي نقدروا نقولوا بالنسبه لا راسين كاري ديال 2 هو عدد جديد كيبقى بهذا الشكل، ما تقدرش تحيد له هاد لو سامبول اللي هكذا. هاد لو سامبول هذا ما غاديش تقدر تحيدو له، كتبقى. اللي نقدروا نعطيو بالنسبه لا راسين كاري ديال 2 هو غادي نعطيوه دي فالور ابروشي سوا بار ديفو سوا بار اكس ولا لونكادريوه اونتر دو نومبر. اون ا ديجا في لونكادرومون. الوغ غادي نهضر على لا راسين كاري ديال 2 بالنسبه لهاد العدد نفس الحاجه كتقال على الاخرين. الوغ هاد العدد كيبقى بهذا الشكل، ما يمكنلكش دير ليه بحال مثلا راسين كاري ديال 9 ايكال 3. هذا علاش؟ لحقاش 9 ايكال 3 او كاري. هذا نو تيبقى هكا. راسين كاري ديال 2، راسين كاري ديال 5، راسين كاري ديال 13 ديال 11 هما بزاف. هادو اعداد جداد كنسميوهم الا كانوا هادو دي نومبر راسيونيل، الاخرين سنقولوا عليه انه سي ان نومبر ايراسيونيل. دونك هذا راسيونيل والاخر irrationnel. إذا هنا ولينا كنشوفوا جوج ديال الانواع ديال الاعداد. كاين ان نومبر راسيونيل سوا درنا ليه هاد لو سامبول سوا ما درناش، وكاين ان نومبر irrationnel وضروري غادي يكون هاد لو سامبول، ضروري غادي يبقى له ما يتحيدش. اللي عنده تقدر تكون عنده مثلا écriture décimale ولكن ما تكونش هنايا بيريوديك. سي كوا بيريوديك؟ هي ما كتساليش. وعندنا دي نومبر راسيونيل اللي هما اللي عندهم اكريتور ديسيمال ما كتساليش، ما هي بيريوديك، تيكون واحد العدد تيبدا يتعاود مورا لا فيرغول. هذا ما كاينش. الا هزيتو الكالكولاتريس ودرتو طابيتو هذا الرمز هذا درتو 2 راه عندكم هنايا هذا لو سامبول غطابيوه غتلقاو مثلا 1 فيرغول. الاعداد ما كيساليوش، وحتى دوك الاعداد اللي كتعاود مورا لا فيرغول ماشي ما كاينش واحد العدد اللي هو تيبدا يتعاود، يعني ما سي با une écriture périodique. بون اذا نعاود كخلاصه. دونك هنايا نقدروا نقولوا واخا نديروا هذا لو سامو هذا الرمز هذا واخا نديروه ممكن يعطيني ايغال بالضبط ان نومبر راسيونيل، ممكن ما يعطينيش، وكتبقى هنايا كتعطيك غير تقريب غير اكريتور هنايا مثلا بحال راسين ديال 2 1.4 اكسيتيرا، ولكن ما غاديش تسالي. الوغ حنا باش ما نبقاوش نقولوا هذا راسيونيل هذا ايراسيونيل، غادي نقولوا بان هاد الاعداد سواء لي نومبر راسيونيل او بيان لي نومبر ايراسيونيل تنقولوا عليهم كلهم كو سو سون دي نومبر ريال. دي نومبر ريال. الوغ شنو هما لي نومبر ريال؟ لي نومبر ريال هي كتجمع ما بين لي نومبر راسيونيل ولي نومبر جداد اللي عتعرفنا عليهم اللي هما لي نومبر ايراسيونيل. دونك بلا ما نبداو نفرزوا راسيونيل ايراسيونيل تنبقاو نقولوا دي نومبر سي ان نومبر ريال. الوغ لي نومبر كاع اللي عرفنا من نهار بدينا كنقراو كلشي بالاضافه لهاد الاعداد اللي يلاه تعرفنا عليهم كلهم كنسميوهم دابا دي نومبر ريال. دونك هنايا من هنا لقدام ان شاء الله غادي نبقاو نتعاملوا في هاد المجموعه دي في هاد لونسومبل دي نومبر ريال. نتمنى تكونوا فهمتوا شويه. الا كانت شي اسئله يمكن لكم تصيفطوا لي. بسلامه.